السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم جيتكم ب la recette تاع هاد التشارك بالشوكولا، une recette بزاف هايلة، جا يذوب في الفم والحشو معلك. سيوها ورجعوا لي بالخبر. البنات اللي راهم يشوفوني pour la première fois، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باه يجيكم كل جديد، وما تنساوش ثاني تبارطاجوا la vidéo تاعي مع صحاباتكم. نبداو بسم الله la recette تاعنا. نسبقوا بالحشو. في récipient درت زوج كيلات يعني صغار تاع كاوكاو، يكون مرحي رقيق ويكون محمص، معاه مغرف ونص تاع حلوة الترك، تقدروا ديروا حتى زوج مغارف تاع حلوة الترك، وطميتهم بالكابريس هذا اللي يجي مخدوم. واذا ما عندكمش الكابريس هذا تقدروا تعوضوه بطوفيا كراميل ولا la confiture تاع المشماش، ولا تجيبوا حبيبات كابريس دوبوهم في le bain-marie، زيدوا عليهم غير شوية حليب وطموا بيهم la farce تاعكم حتى تتحصلوا على une pâte تقدروا تشكلوها. وهنايا بديت نوجد la pâte تاعي. في récipient درت 125 غرام تاع la margarine تكون طرية، وزدت عليها ربع مغارف كبار تاع زيت، ونخلط bien la margarine هذيك مع الزيت حتى تولي عندي une pommade. وهنايا زدت مغرف صغير تاع la vanille وثلث مغارف كبار تاع sucre glace. ما حبيتش نكثر sucre glace puisque اني رايحة نغلاسيه بال chocolat، c'est pour ça درت برك ثلث مغارف كبار، وما يكونوش bombés يعني يكونوا معمرين normal. نخلط bien كلش، من بعد نزيد بيضة كاملة مع مغرف كبير تاع لحظة. والبيضة اللي درتها درت بيضة كبيرة يعني حجم كبير. خلطوا bien les ingrédients تاعكم حتى تتحصلوا على une crème. الرشه تاع الملح نسيتها وزدتها وبقيت نخلط bien les ingrédients تاعي. وهنايا بديت نطم la pâte تاعي بالفارينه. الفارينه خدموا بفارينه تكون de bonne qualité، وما ديروش بزاف من الضربة الاولى، ديروا بشوية حتى تتحكموا في la texture تاع la pâte. من بعد زدت نص مغرف صغير تاع خميره الكاطو، والفارينه de préférence تغربلوها. La pâte تاعي مازالها جارية، donc نزيد شوية فارينه ونبقى نطمها غير بالعقل. La pâte تاعكم ديروها moyenne، ما تجيش ناشفة بزاف وما تجيش جارية بزاف، يعني تكون مليحة برك كيما la pâte à sablé. يعني لازم تتحصلوا على une pâte كيما هادي. دوك نبدا نشكل la pâte تاعي. شكلو des boules يكون الوزن تاعهم 30 غرام هكاك. اذا حبيتو تجي الحبة تاعكم يعني مليحة ديروا 30 غرام، حبيتو تجي صغيرة شوية ديروا بين 25 غرام و 30 غرام. شكلوا كاع الحبات تاعكم، و la farce على حسب مقدوركم. اذا عندكم بزاف مكسرات وحلوه الترك وكلش ديروا la farce تاعكم توزن هكذاك 20 غرام، ولا sinon ديروها 15 غرام. واش ديروا؟ جيبوا la pâte تاعكم بسطوها شوية هكذا على le plan de travail، ما تبسطوهاش بزاف، ديروا غير شوية. من بعد شكلوا حربوش من la farce وديروه فوق la pâte تاعكم، وتجمعوا bien la pâte تاعكم هكذاك باه ما تخرج لكمش la farce après كي يطيب الكاطو تاعكم. وخدموا bien الحبة تاعكم باه تجيكم متحوفه، يعني لازم تشكلوها bien. وكي تكملوا كاع الحبات تاعكم دخلوهم يطيبوا على 170 درجه. كي تشوفوهم بداو تحميره خفيفة من التحت c'est bon، طفوا عليهم، يعني ما يدوش بزاف وقت في الطياب. من بعد كي يبردوا خلاص كلاصيوهم بشوكولا دادا. انا خدمت بدادا وذوبتها في le bain-marie، من بعد زدت لها شوية زيت. تزيين يبقى اختياري، ديروه كيما حبيتو. انا درت غير des traits تاع شوكولا. وشنو ال glaçage تاعي خسر لي شوية puisque ال gâteau تاعي ما كملتلوش la décoration في النهار هذاك حتى غدوه من ذاك، درتو في la boîte حبات لصقت فيه حبه، c'est pour ça خسر لي شوية.